بسم الله سيدنا بير رسول واشرح في شرار معنى ماكسيموس ودوما ديوس بدا بخلع التاجات وطرح عن الرؤوس محبة في ملك السماوات ماكسيموس ودوما ديوس صحابي ترتيل ويلحن حبا في الرب القدوس وصار أجند شجعا ماكسيموس ودوما ديوس قلانهم أبوابهما أنبا مقاريوس وبالرب نفتخر بهما ماكسيموس ودوما ديوس غلبوا كل الشياطين باسم الرب القدوس وتجمعين فرحين ماكسيموس ودوما ديوس خلص من ملك العالم وخذ إبليس المنجوس ونال الفرح الدائم ماكسيموس ودوما ديوس في أفاقس The children of Maccabeus Nastarzov, Shehid and Light of Paramus Just like Paradise You the Valley of Nahrun The King's children dwelt in you متشبيا بالفردوس طوباك أيها البار طوباك يا مقاريوس أنت لشهد فخر مع الآباء الرؤوس سلام السلام مقارات وكل الأمل رسول السكة بجد شهيد إسقاط مع مريوس وسلام الأنبا وأحنس بيبو منوط الأنبا بشوط وسلامي لأنباء دانيال والأب أنباء إيسيدوروس والمكرم بكل الإكرام الأنباء أرسانيوس ولا تنسوا بطرقنا عند الرب القدوس أنباء تواضعوا
روز قدوتنا يعني نيو إن أبس كوبوس لا تنسى يا سيدنا أماكينو يا خوصة كل مريبو لنهاي أولي اشتي يا نور وسلامي لي يا ماريا الشافية في كل جينو Bye.